Normalement les pneus les plus chers en fait. Ou après quand un budget il risque à chaque fois ça peut arriver à trop. كنتواجدو هنايا امام الورشه ديال ابسايكليمو، المكان اللي كيتحولوا فيه هاد الروايض بحال هاد الكرسي. كيف ما عودناكم في برنامج الجامع ازكزاو، هاد المره كنتلاقاو بمحمد واللي هيشرح لنا في هاد الحلقه كيفاش ان الرغبه القويه ديالو في المساهمه في الحفاظ على التوازن البيئي مكنته من تحقيق الحلم ديالو في تاسيس مشروع مربح مبني على الاسس التنميه المستدامه وصديق البيئه. من دوار المعدر الكبير فاش كيتم التصميم ديال منتوجات ابسايكليمو المتجر ديال التعاونيه اللي كتواجد في قصبه سوس بمدينه اكادير، محمد هيعطينا تفاصيل اكثر على المشروع ديالو. الاسم محمد ختو، مؤسس ديال لا كوبيراتيف ابسايكليمو اللي اسات في لا فان 2014 في لا ريجيون ديال تيزنيت المعدن الكبير موسم فيلاج ناتال. وبديت هذا البروجي هذا باش نحاول نعطي واحد القيمه لي بنو اوزي، لي بنو اللي هما كيطرموا البيئه، حاولت نعطي لهم واحد القيمه اخرى باش نصايب منهم دي برودوي اللي كتستعملوا في الدار وسي برا تاع الدار اكستيريور اي انتيريور. و Upcyclimo c'est une formule enfin c'est notre logo de la coopérative qui veut dire upcycling اللي هو recyclage créatif et moi Mohamed عملت la combinaison ديالهم عطات Upcyclimo. Et la formule c'est aussi notre logo. هاد la créature اللي هي صغيره il fait plein de choses dans la vie et dans l'environnement aussi. مثلا نقولوا لو كادافر ديال بتي وازو ولا ان انيمال في الغابه، واللي فورمي هما اللي كيجيو كيمشيو كياخذوا شويه بشويه من الانيمال باش ديباراسي لا ناتور من داك لو ديشي. aussi elle est noire comme le pneu, même couleur plus ou moins. Il y a d'autres sortes de formules mais ce qu'on voit plus c'est les formules noires. Il est robuste, il est costaud, plus que 100 poids, je sais pas combien de fois. Il travaille en coopérative comme nous. On est aussi en coopérative, donc tout cela, ça me permet de faire le logo. Pour moi, ça symbolise tellement de choses. ما كانش عندي هدف ربحي في البدايه تاع لو بروجي، او كونترير سيتي جوست اون باسيون، واحد الحاجه اللي كنعزز عليا تو سكي كونسيرن شي حاجه كتخدم يدويه بريكولاج اون جينيرال. قبل كنت خدمت في واحد لو بروجي مع واحد لاركتيكت دانتيريور، كان ميتي في الاول. ملي صايب دي شوز سامبا في الدار جاو عندنا شي ناس اون فيت سي دي سترونجي شافوا عندنا اون سيغتان تال واحد الفوتوي اي كوكو سارتيكل اون سانتور وقالوا لي هادشي اون فيت سي لافونير دو نوتر بلانيت يفوك تو افونس وخصك دير وكذا. عندي عطاني واحد الطموح باش زعما نتكمل فيه وقلت علاش لا. واشاك فوا جو فوزي لا ميم شوز كنزيد نطور فيه حتى واحد اللحظه جي ابوندوني سكو جو فوزي افون اي جو كونساكري تو مون طون لهذا الدومين هذا. فوالا او بدايه اون فيت ما كانش عندنا مدخول، سيتي واحد لاني تري ديفيسيل. ça prenait beaucoup de temps باش نقول امتى عندي واحد المدخول اللي واقع. à chaque fois quand je vendais quelque chose كنحاول عاوتاني انفيستي في لو بروجي. ما كانش عندنا دي فون ابار زعما ان كريدي ولا شي حاجه بحال هكذا. tous étaient des fonds اللي هو autonome. التأثير الإيكولوجي سي كو هاد لي بنو هادو ما عندهمش واحد لا سوليسيون. نورمالمون لي بنو اللي كنعرفوا عليهم انه الواحد ملي كيسالي منهم كيرميهم، او بيان من بعد اش فيه كيمشيو في لافيراي وكذا والناس كيحرقوهم و سا برودوي دي زودور اي دي ديشي نيفاست سور لونفيرونمون. او ليو باش نوصلوا هذا المستوى هذا حنا ما با انكور لي ماشين باش نقولوا في لو تريتمون، في كل ريسيكلاج اللي هو هاند اللي هو مانويل. سا بيرمي او موان دو بارتيسيبي في واحد لا شوز باش إليميني كومين اون بارتي دو دي بنو اللي غادي يتحرقوا ولا غادي يمشيو للطبيعه. علاش لا؟ وي جو كنشجعهم باسكو اون فيت لافونير دو سي l'écologie, l'avenir de notre planète c'est ce qui concerne l'environnement. Donc هذه هي la tendance actuelle. كلشي كيهضر على هادشي هذا la COP 22, tout ce qu'on voit dans le monde,
tout ça, ça a dû à quoi? Ça a dû à le non-respect de l'environnement. Et du coup الواحد كنشجعو 100% باش حتى هو يبادر ويدير شي حاجه باش éliminer quand même واحد une partie كيف ما قال كوليبري je sais pas la formule كل واحد يدير كل واحد يطفي داك الحريق اللي كيكون في الغابه ولو un sa petite touche en fait. ما تسناوش الواحد يجي المعاونه ولا يجينا من برا وكذا في دي شوز انوتر زعما تكون داكشي انيسياتيفمون كيجي من عندنا ما تسناش الواحد يعاونك ولا دير له. لي بنو كنجيبهم في دابا صيفط واحد الولد كان في لافيراي هنا فين زكان ولا كنتعامل مع واحد السيد كان في لا ريجيون ديال ازرو قليعه ديك البلاصه هو كيدير واحد الطرافاي اللي انا ما نقدرش نديرو في البلاد كيسهل عليه شحال من حاجه. البنو كيجلفو كيحيد فيه الطبقات الطبقه الاولى الثانيه الثالثه وهي غاده باش يلا نقادو باش نصايبو هاد لي كوربي. و هذاك الشخص واحد اللي كيصايب لي خدمه دون ان اتوليي ابري كتحول تما عاوتاني كنعرفوا كل حاجه اين برودوي غناخدو فيه اين سيري تاع لو بنو كيتغسل كيتقاب كيتبوليشا ابري كيتخيط ولا كتقطع سو فورم دو بوند باش نقادو فيه هذاك لو تريسي تاع لي شيز ولا لي ترونزات ولا شي حاجه بحال هكذا. ولي بنو تاع الفيلو كنخدم مع سكالسا كنقصيهم ولا كنمشي عنده سبونتانيمون كنلقى عنده داكشي اللي كاين وكنشري عنده على بياس وكيحسب ليا شحال اللي شارجيت وكناخذ داكشي البلاد. فوالا و سي با دوني لي تاريف سي با دوني. الموان شير 6 درهم موان شير البنو تاع الفيلو واخا قديم و لو بلي شير 300 درهم 300 درهم لا كوش ان كوش فيها 70 سنتيمتر حتى لديك الطبله في جونغ 4 5 متر. هذه هي هادو هما لي بنو لي بلو شير ان فيت. و ابري كان ان بيدجي اللي خصك تحطو اشاك فوا سا بو اريفي 30000 درهم sur un gros achat و خصك انفيستي داك البرودوي خصك عاوتاني تجبدو من لي فونت تخلص لي زومبلويي تخلص شحال من حاجه اللي شارج لي عليك باش يلا تكافى باش تجيب الربح اللي انت اللي بغيتي. الرساله نقدر ننصح الشباب انه ما يفقدوش الامل في لو غيف. faut croire à ses rêves. Il y a des choses dans ta tête, il faut les réaliser. شويه قاصحين في هذا حاليا ما يفقدوش الامل سورتو خصو يامن بها 200% ويدافع عليه وما يسمعش لكلام الناس اللي كيحطموه وكونترير خصو يباشر ويقاوم ويعطي من عنده.